السلام عليكم، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم دكتور عبد الرحمن. النهارده هنتابع معاكم معانا صديقنا استاذ ايهاب بعد 10 ايام من العمليه، والحمد لله هيحكي لنا التجربه وتشوف شكله ان شاء الله النهارده. ازيك يا استاذ ايهاب؟ عامل ايه؟ الحمد لله الحمد كله لله تمام؟ الحمد لله. ايه اخبار ال10 ايام اللي فاتوا دول؟ والله انا عايز احكي على التجربه باختصار عشان الوقت. انا مبسوط جدا، ثقتي رجعت لي. ما كنتش مرتاح بالوضع الاولاني اللي انا كنت فيه، وبالكاب ما كنتش برتاح بيه. اخيرا الواحد عاد ماشي واثق من نفسه. الحمد لله. وما شاء الله هنا دلتا هير كلينيك. سمعتها ما شاء الله مسمعه. انا من طلخه، وبالصدفه كده في صيدليه جنبي بسال، هو سالني قال لي عامل عمليه فين؟ قلت له في دلتا هير كلينيك. قال لي لا سمعتهم حلوه وشغلهم نظيف. وانا انبسطت قوي ان هم في ناس كتير بتشكر فيهم بصراحه. انا لغايه دلوقتي جبت لكم 2 من اصحابي. ربنا يبارك فيك. طيب نبص كده على الرسمه ما شاء الله. يعني احنا يا جماعه كان كل المنطقه دي فراغ تقريبا، واحنا الحمد لله رسمنا خط الشعر. يعني انا متهيألي لو حد شافك النهارده في الشارع محدش هياخد باله انك زرق اساسا. لا يعني رغم ان احنا لسه 10 ايام احنا شايفين ما شاء الله خط الشعر طبيعي خالص اهو. بسم الله ما شاء الله. الكثافه زي ما احنا شايفين ما شاء الله، كل ده اتجاهات طبيعيه تماما. وزي ما احنا شايفين طبعا المنطقه المنحه، استاذنك تلف كده يا ايهاب. ما شاء الله طبعا يعني احنا ايه بس الالتهاب بتاع العمليه، لكن لما نقرب مفيش اي حاجه، محدش يقدر يتوقع فين الاختطاف او اصلا مكانه فين. ما شاء الله الامور كويسه جدا جدا. احكي لنا بقى عن 10 ايام دول، كانوا صعبين ولا كانوا كويسين؟ ايه اصعب حاجه وجدها في التجربه وايه احسن حاجه في التجربه؟ والله بس شويه الورم بس اللي بينزلوا من الراس لتحت، هي بس المزعجين شويه. ان هتفضلوا مثلا 3 4 ايام بس في البيت. تمام. ما تعملوش زي ان انا كنت بخرج وبتاع واللي يقول لك حد ضربه واللي يقول لك مش عارف ايه. يعني انتوا بس التزموا اقعدوا 3 4 ايام وان شاء الله نتيجه هايله. وما تضيعوش وقت وما تضيعوش فلوس على الفاضي على في العلاجات والكلام ده، عشان انا جربتها قبلكم. خدوا نصيحه من واحد، اسال ايه مجرب وما تسالش طبيب. هو الصح بقى اسال مجرب وما تنساش الطبيب. ما تنساش الطبيب صح. هنا بصراحه الحل النهائي الجذري. ربنا يبارك فيك يا زلمه. حابب تضيف اي حاجه؟ الله يخليك، اللي انا ما عرفتش اقوله المره اللي فاتت قلته المره دي. ربنا يبارك فيك. شكرا. العفو العفو، مع السلامه.